بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي قاعد تكونوا بخير ويلقوكم الفيديوهات تاعي بخير. المتتبعين يجي نقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا اللي التحقوا بنا في القناة، خاصة في هذا الاسبوع نقول لهم الف مرحبا بكم، والمتتبعين تاعنا قدم ثاني نقول لهم مرحبا بكم في القناة. هنا غادي ندير plutôt ماشي غادي ندير هنا هذا الطعام déjà راني دايرته في القناة، وكان تعاودوا تولوا الفيديوهات القدم راني دايرته بالمرقه تاعه كيما راكم تشوفوا تاع مع السكريه، وكل واحد وعلى حسب الطريقة تاعه. انا درته هنا على حسب طريقتي وزوقت على حسب الطريقة اللي نعرفها واللي كان عندي موجود في الدار. هذا الفيديو درته البارح normalement الجمعة، انا عندي كل جمعه ندير طعام وما كتبش ربي كنت باين نحطها لكم هي مسحشيه وربي ما كتبش، قلت معليش نمونطيه لهم ونطلعه ونحكي لكم شوية كما وعدتكم على هذوك العامين اللي فاتوا وكيش فوتهم وشافات لي. هنا نضت صباح بكري طيبت قهوتي، شربت هنايا قهوتي، كنت تشوفوا فنجالي تاع القهوة نبغيها بالتمر، ما نبغي حتى حاجة، ما نبغي لا كاطو صباح لا والو، نبغيها هكا ناكلها. ومن بعد مين كملت قهوتي رفدت هذوك المعينات وروحت وجدت هذاك الطعام للفطور. بخصوص هذوك عامين اللي فاتوا قلت لكم انا رفدت الكرش بنتي اللي راهي دروك راه عندها عام ونص تبارك الله ما شاء الله. من بديت نتوحم بها شغل حسيت روحي شوية ما عندي لا l'envie هكا لا le plaisir لا باش نبدا نطيب هكا ولا بروحي. انا كي نتوحم نعيف الماكلة، نعيف الطياب ونعيف الماكلة، شغل حتى من ندير هكا فرانه على وجهي عاد باش نقعد نطيب. شغل ما جيت نكمل هذوك الايام تاع الوحم كلشي كما قال لك بشق الانفس، ما مشي عفت القناة كشغل صاي شتو المرا كي توحم شاي تبدا تبان غير رقاد، يبان لها غير السهاد، ما كانت بينت لي حتى حاجة. ما نكذبش عليكم، يعني نخرج برا نتضايق، ندخل في الدار نتضايق. الحمد لله فاتت، الحمد لله يا ربي، وربي عطاني une princesse كيما يقولوا ما شاء الله يا ربي، الحمد لله يا ربي والشكر لله كما كان متمنيها قلبي. مورا الوحم غادي تقولوا لي كيفاه انت توحمتي كاع هذه عامين؟ لا انا توحمت غير هذوك les mois الاولى. من بعد مين قفلت 7 شهور درت déménagement من بيريغو لمعسكر، شغل بدلت البلاصة اللي كنت ساكنة فيها. في هذيك الرحلة ال bébé هود لي، من هود لي ال bébé شغل راكم عارفين بلا ما نحكي لكم، مرضت بزاف بزاف بزاف. هذيك 3 شهور التالية تاعي تاع الحمل باش كملتها والله زعما الحمد لله يا ربي والشكر على الصحة، ما جيت نكملها حتى الحمد لله يا ربي. واللي سقساو عليا كاع في هذوك الايامات والله نقول لهم بارك الله فيكم ونخلفها لكم ان شاء الله يا ربي غير في الخير. واللي سقسى عليا واللي حوس عليا وسقسى على ولادي نقول لهم الحمد لله يا ربي. انا بدرت déménagement المعسكر على جال الزوج تاعي كشغل بدل الخدمة تاعه، الحمد لله يا ربي. من بعد من كشغل ولات عندي مسؤولية، وليت لا هي بالغراوين لا هي بنتي، كشغل ما وليت يا ربي كما قال لك ندير لهم هذاك الفطور وندير لهم نقوم بالدار كيما هكا كلشي ولاهيه، وكم عارفين المصروف تاع برا والدخله والخدمة تاع الدار كشغل ماشي سهلة والله ما سهلة. والحمد لله يا ربي. هذه خطره قررت قلت علاه لا ما نوليش القناة، نبدا غير بشوية فيديو فيديو، نولي متتبعين تاوعي اللي يبغوني يحفزوني واللي سقساو عليا بزاف بزاف، نقول لهم صحيت وربي يخليكم. والحمد لله يا ربي. هذه هي قصتي وهذه هي حكايتي تاع عامين هذه. نتوما تبان لكم باللي طولت، بصح انا والله تبانت لي ما نعرف خاطرش نقولها فاتت، عشتها واحد الايامات واحد les moments زعما الحمد لله يا ربي. بصح هذا الواحد اللي نجم يقوله الحمد لله يا ربي. انا طوالت عليا و même temps تبان لي خاطرش فاتت لي بالخف، خاطرش تبان لي فاتت بالخف، خاطرش تبان لي طوالت عليا. الحمد لله يا ربي. ربي يوفقنا باش نعاود نولي للقناة وندير des فيديوهات des vlogs، نخلطها لكم شوية روتينات شوية، وان شاء الله يا ربي يكون معنا. هنا كنت تشوفوا فيا قلت لكم هذا الفيديو déjà عطيتها لكم déjà المقادير. هنا زدت درت طرف تاع اللحم وجاني قليل، زدت واحد الاخر. انا دائما من الجمعة للجمعة نخرج زلافه الغراوين، استقى علينا وعلى قويماتنا وعلى صحتنا، واحد تزرب عليه ما تحسش كاع شي لاقي. هنا راني انا نبغي نقلي المرقه تاع الطعام واحد شوية هكا واحد 5 دقائق ولا، ومن بعد نزيد عليها المغاري. هناكم عارفين قلت لكم الطريقة. هنا عندي طعام رحت بغيت نعاوده، ندير له غير شوية زيت هكا باش ما يتعجليش، وانا نخدم غير بهذا السفينة وخطراش تاع بن حمادي ثاني يجي شباب يجي ما شاء الله. انا نفخه بالماء حامي انايا باش يطرالي. هنا نفخته وغادي نخليه يشرب كيما هكا، من داك نحركه باش ما يتعجليش. والطريقة قلت لكم déjà ديالتها لكم غير باش نعاودها لكم، غير باش نهضر على شي صوالح كيما هكا. هذا كل الايامات اللي فوتهم، مازالوا كاين مفاجآت من القدام ان شاء الله يا ربي. انا غادي نروح نديرها في هذا الكسكاس. قلت لكم هذا الكسكاس يفور علامة ويفور بالخف وما يشدش الفوار. تيبو عند هذوك النساء اللي يبيعوا برا هنا خاصة في معسكر كيما نقولوا حنايا طريق البيض ولا هذيك الطريق وين يبيعوا الرقاق، تيبو حاطينهم بزاف، ولا عند الباب تاع المقبرة. تصيبهم حاطين هذوك ساكيس يبيعوهم دوك النساء مساكين يخدموهم ما شاء الله. والله يفوروا علامة، انا خطاش والله حتى نفور فيهم الخبيز الفول ما يطولوش. هنايا هاي التفويره الاولى راني نحل فيه غير بالمغرف، جاني شوية حامي وانا غير بالمغرف ويجي طري ويجي شباب وما شاء الله، ماشي شرط ديري يدك. هاي هنا نحل فيه غادي نخليه شوية يشرب عاد باش نزيده التفويره الزاوجه. هنا درت لكم تسريع الفيديو باش ما نطولش عليكم بزاف. بنتي راهي غير تبكي، قلت لكم مازال ما والفتنيش هكا ندير مونتاج تاع les vidéos. هنا نحبكه غير كيما هكا بيدي ونخليه يريح شوية. وهنا غادي قلت لكم نعاوده نفوره الخطرة الزاوجه. قلت لكم هنا بالخف يفور ما غاديش يشد لي بزاف، وكي نفوره الزاوجه غادي ندير له الدهان وغادي تشوفوني مزوقاته. قلت لكم باللي كان عندي انا شاريه ديك حلوة اللوبيا الغراوين يبغوها بزاف، قلت لك surtout مين نبغي نخرج هكا زلاف الغراوين برا نزوق لهم كيما هكا، ندير له شوية دهان كيما هكا. ها هو الصحن تاعي بعد ما وجدته. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم، ومرحبا بكم في القناة.